حصريا من جعفر السلطاني. جديد منشد الواقع مصطفى السلاوي ومرتضى السليماوي. يا عراق الهبة داعش ومخيبة، يا عراق الهبة داعش ومخيبة، لا صار الجيل لا صار الجيل. التوزيع والبث الشبكي حيدر هاجر. حصريا من جعفر السلطاني. وين العداد قد لك هذان بدر الوازان، انا ابن الملحة ما يبرد جرحه والطاح صلحه ما تعرف فيه. وين العداني اقتلك هذاني، وين العداني اقتلك هذاني، ابزر الوازاني، انا ابن الملحة انا ابن الملحة ما يبرد جرحه، انا ابن الملحة ما يبرد جرحه، اول طاحن صلحه ابويا اول طاحن صلحه، ما تعرف فينا ما تعرف فينا، ها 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 ما تعرف فينا يا داعي. حصريا من جعفر السلطاني. التوزيع والبث الشبكي حيدر هاجر. جديد منشد الواقع مصطفى السلاوي ومرتضى السليماوي. وانا خلينا قيل يا عراق الهيل. حصريا من جعفر السلطاني.